اللهم لك الحمد كالذي نقول وخيرا مما نقول ولك الحمد كالذي تقول ولك الحمد على كل حال نحمدك ونشكرك ونستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونصلي ونسلم على خاتم أنبيائك وأشرف رسلك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك.